تحكي الحكاية بأن أحد الملوك القساة حكم على نجار شريف بالموت بسبب بعض الإشاعات الكاذبة التي قالها بعض المغرضين في حق النجار. حاول النجار بأن يصل إلى الملك لكي يخبره بالحقيقة ويقول له أن ما قيل عنه مجرد إشاعات من حاقدين، ولكن للأسف جميع محاولاته للوصول إلى الملك باءت بالفشل. بقى يوم واحد لتنفيذ حكم الإعدام على النجار. لم ينم النجار هذه الليلة بسبب القلق والخوف الزائد الذي حل عليه تلك الليلة. كانت زوجة النجار امرأة تقية ومؤمنة، فقالت لزوجها: ناما مثل كل ليلة، فالرب واحد وابواب النجاة كثيرة. شعر النجار بالطمأنينة بعد سماع هذه الكلمات من زوجته، وذهب في نوم عميق. وفي صباح اليوم التالي خبط بعض الجنود على باب بيته، فاستيقظ النجار من النوم مفزوعا، ونظر إلى زوجته نظرة عتاب وندم، وقال لها: يا ليتني هربت أمس، بسببك اليوم سيتم إعدامي. فتح النجار الباب للجند ومد يديه التي ترتجف من الخوف ليقتادوه، ولكن حدث ما لم يكن في الحسبان، حيث قال رئيس الجند للنجار: مات الملك اليوم ونريد منك أن تصنع له تابوت يليق بمقامه. اندهش النجار وأشرق وجهه، واعتذر لزوجته وشكرها على نصيحتها الغالية.